اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات الاوكيوليست مع دكتوره ياسمين سعد. حلقه النهارده عن حاجه منتشره جدا الفتره دي وبتسبب ازعاج والم شديد ويمكن قلق كمان لو اول مره تجيله، وهي الكيس الدهني. الكيس الدهني عباره عن حبايه او تورم بسيط في الجفن اللي فوق او اللي تحت من كل عين، بس بيكون بعيد عن منبت الشعر. اللي في منبت الشعر ده حاجه اسمها ستاي، عامل زي حبوب الشباب كده، بس بصراحه مفيش فرق كبير قوي في العلاج، الاثنين تقريبا علاجهم واحد. طيب دايما اكتر حاجه بنسالها ايه سبب الكيس الدهني او ليه بيتكرر الكيس الدهني، علشان نتجنب الاسباب دي. في الاول كده احنا قلنا ان في غدد زيتيه في الجفن اللي فوق واللي تحت من كل عين، هم المسؤولين عن تكوين الطبقه الدهنيه من الدموع، والطبقه الدهنيه دي بتحافظ على الدموع من التبخر، طبعا بتحمينا من جفاف العين واسباب تانية قلناها في حلقات قبل كده. احيانا السائل اللي بيخرج من الغدد الزيتيه دي بيتقل خصوصا مع التهاب الجفون، وبيبدا يتجمع لحد ما يتكون الكيس الدهني ده. طيب ايه برضو اللي يخلي السائل ده يتقل ويكون الكيس الدهني؟ اشهر سبب هو التهاب الجفون. التهاب الجفون حاجه لازم نهتم بيها، لازم نعرف ازاي نعالجها وازاي نقي نفسنا منها، وانا عامله لها حلقه كامله مركزه جدا ومهمه جدا تشوفوها، هسيبها لكم في وصف الفيديو. تاني سبب هو جفاف العين، هي كلها حلقه مفرغه بندخل فيها. التهاب الجفون بيعمل جفاف العين، وجفاف العين بيعمل كيس الدهني، والكيس الدهني سبب التهاب الجفون، فهي كلها حاجات متوصل لبعضها لازم نهتم بيها. تالت حاجه التهاب الملتحم الفيروسي. رابع حاجه البشره الدهنيه. الناس اللي عندها بشره دهنيه بتكون عندها حبوب كتير جدا في جسمها او في وشها، او بتعمل قشره في الشعر او قشره في الجفون، برضو دول عرضه اكتر ان هم يجي لهم الكيس الدهني. خامس حاجه اعتلال الغدد الزيتيه. برضو اعتلال الغدد الزيتيه ده مرض منفصل هنتكلم عنه بالتفصيل، لان هو من الحاجات ايه الغدد الزيتيه؟ الغدد الزيتيه اللي بتنزل الطبقه الدهنيه للدموع، بيحصل فيها مرض بيمنع ان هو تنزل الطبقه الدهنيه دي، هنتكلم عنه بالتفصيل. بس برضو ده من الحاجات اللي بتعمل التهاب الجفون، وده من الحاجات اللي بتعمل جفاف العين، فبالتالي ده من الحاجات اللي بتعمل الكيس الدهني. طيب ايه اعراض الكيس الدهني ده؟ في الاول ما بيكونش فيه اي اعراض غير شكله، حاجه كده حبايه رخمه طالعه في الجفن، ما بتعملش اي مشاكل الا لما يحصل عليها انفكشن، وفي الغالب اصلا بيحصل عليها انفكشن لان المريض بيهملها لحد ما تكبر شويه في الحجم، ساعتها بيكون مؤلم. ممكن يكون فيه احمرار، دموع كتير، طبعا بيكون فيه تقل في الجفن، ممكن ده يؤدي الى زغلله لو كان كبير في الحجم، وممكن كتر ضغطه على العين يعمل حاجه اسمها استجماتيزم، وده عملنا له حلقه مخصوص في القناه، برضه هسيب لكم اللينك بتاعها في وصف الفيديو. ممكن برضه لو تقيل قوي واهملناه خالص يعمل سقوط في الجفن، بس طبعا ده نادر قوي. طيب ازاي نعالج الكيس الدهني ده؟ هل الموضوع كبير يعني؟ لا، علاجه بسيط خالص. اول حاجه واهم حاجه هي الكمادات الدافيه، وهنلاقي كمان ان الكمادات الدافيه دي برده مهمه في جفاف العين وبرده مهمه في التهاب الجفون. فالفكره من الكمادات الدافيه ان هي بتطرد الدهون المتجمعه دي وبتساعد على تصريفها. نعمل الكمادات الدافيه دي لمده 10 دقائق 3 مرات في اليوم. طيب نعملها ازاي؟ هو طبعا اغلب الناس بتجيب حاجه مثلا قماشه مبلوله ميه سخنه وتحطها على عينيها، ماشي، بس هو يفضل ان هي تكون لو جبنا مثلا قطره فيها ميه سخنه بحيث الميه ما توصلش لعينك عشان برده ما تزودش العدوى، وتعمل بالقطره دي الكمادات الدافيه دي، او قربه او ايا يكن، بحيث الميه ما توصلش للعين مباشره. طيب تاني حاجه بعد الكمادات الدافيه ان احنا نعمل تدليك، ونعمل تدليك مش تعصير، يعني ببساطه كده بس تدليك بحيث ان نساعد على تصريف الدهون، لكن ما نعملش تعصير ونفرقعها عشان طبعا هتكون معبيه صديد، والصديد ده لو دخل جوه العين هيعمل عدوى ثانيه وبرده هندخل في حلقه مفرغه. طيب عملنا الحاجات دي وما جابتش نتيجه، ساعتها هنروح للدكتور هيكتب لنا مضاد حيوي علشان يعالج الانفكشن اللي حصلت دي او العدوى اللي حصلت، واحيانا ممكن يكون قطره مضاد حيوي ومعاها كورتيزون لو الموضوع طول قوي في العلاج. بالكتير قوي المفروض 3 اسابيع، لو برده ما صرفش ساعتها ممكن نلجا للجراحه ونشيله جراحيا. الموضوع بسيط خالص، بيبقى طبعا بنج موضعي، الدكتور بيفتحها بمشرط وبعدين يفضي الصديد اللي جوه، وبتمشي على القطرات برده اسبوع وخلاص كده، لكن للاسف برده ممكن يرجع تاني. عايزين نعرف ازاي نحمي نفسنا ان هو يجي لنا لاول مره، او ازاي نحمي نفسنا ان هو ما يتكررش تاني. طبعا نحافظ على نظافه العين، ما تبقاش مش غاسلين ايدينا كويس ونحطها على عينينا. لو حد مصاب بالكيس الدهني نحاول ان احنا ما نستخدمش نفس الادوات اللي بيستخدمها. بعد الاصابه بالكيس الدهني نغسل الفوط والملايات والحاجات دي بميه سخنه ومطهر كويس جدا. نعمل مساج للجفون باستمرار، خصوصا لو كان في التهاب للجفون مزمن، ولو كان في طبعا التهاب في الجفن او جفاف في العين لازم نعالجه، ولو كان في ضعف في النظر في صوره استجماتيزم برده لازم نعالجه. يعني الكيس الدهني ممكن يسبب استجماتيزم، والاستجماتيزم ممكن يسبب كيس دهني، بيخلي العيان برده يفضل يضغط على جفونه جامد، ده ممكن يسبب كيس دهني. واخيرا بقى لو الموضوع طول برده وبيتكرر كتير او بيجيله اكتر من كيس دهني، ممكن يمشي على اوميجا 3 لمده من 3 ل 6 شهور، ويهتم بالمأكولات اللي فيها اوميجا 3 زي الاسماك والمكسرات وكده. وبس كده. لو عجبكم المحتوى يا ريت تعملوا اشتراك في القناه وتابعوني، ان شاء الله هنزل لكم كل جديد فيما يخص صحه العيون. شكرا لكم، سلام عليكم.